التغير المناخي الكارثي. يشهد العالم كوارث طبيعية أودت بحياة المئات وشردت الآلاف في الأشهر القليلة الماضية، فهل تكشر الطبيعة عن أنيابها؟ وهل يجني الإنسان ثمار ما زرع من تلوث وإهمال في حق بيئته المحيطة؟ من أبرز الكوارث الناتجة عن التغير المناخي جفاف متسارع في بحيرة تشاد قلص حجمها، فزادت النزاعات في أشد المناطق فقراً في العالم. حرائق الغابات في البرازيل عام 2020 سجلت أعلى مستوياتها منذ 20 سنة، فتهددت رئة العالم التي تسهم في مكافحة الاحتباس الحراري. وحرائق أستراليا في 2019-2020 سجلت معدلات غير مسبوقة وسميت بالصيف الأسود. وواجهت كندا المئات من حرائق الغابات خلال العام الجاري، فتهددت 9% من غابات العالم. واجتاحت حرائق الغابات بعضا من دول البحر المتوسط، حيث عانت تركيا من النسبة الكبرى من تلك الحرائق. وقد امتدت موجة الحرائق لليونان وسوريا ولبنان والجزائر، ووصلت إلى المغرب وتونس. ويقول الخبراء إن تغير المناخ وارتفاع درجة الحرارة الشديدة والجفاف وقلة هطول الأمطار وزيادة عدد السكان من العوامل الرئيسة المساهمة في اندلاع حرائق الغابات. وعانى عدد من دول آسيا وأوروبا هذا العام من موجة فيضانات أدت إلى 196 وفاة في أوروبا الغربية و13 مليون متضرر في الصين، حيث شهدت مقاطعة خينان الصينية أشد معدل لهطول الأمطار منذ 1000 عام، في حين شهدت ألمانيا سقوط أمطار تعادل 3 أضعاف المتوسط الشهري خلال 24 ساعة فقط. ويعد الكثيرون عدم جدية الدول في الالتزام بالانبعاثات طبقا لبروتوكول كيوتو واتفاقية باريس للمناخ السبب الرئيس في التغيرات المناخية الكارثية. وتفاقم التغيرات المناخية الكارثية من الأوضاع الاقتصادية الهشة في كثير من الدول، وحالات انعدام الأمن الغذائي منذ عام 2014، فوصلت خسائر القطاع الزراعي في الدول النامية إلى أكثر من 108 مليارات دولار. ووصل عدد الأشخاص الذين يعانون من أزمات وحالات طوارئ ومجاعات إلى 135 مليون شخص في 55 بلدا. وتسببت التغيرات المناخية على مدى العقد الماضي في نزوح نحو 23.1 مليون شخص في المتوسط كل سنة. وسجل خلال النصف الأول من 2020 نزوح 9.8 ملايين شخص بسبب الفيضانات، معظمهم في جنوب آسيا وجنوبها الشرقي والقرن الإفريقي. ولكن هل الاحتباس الحراري فعلا هو السبب في التغير المناخي الكارثي؟ تشير تقديرات الإدارة الوطنية الأمريكية للمحيطات والغلاف الجوي أن عام 2021 سيصنف الأكثر دفئاً منذ 1880، حيث شهد يونيو 2021 أعلى درجات مسجلة، ويعتبر الغطاء الجليدي المسجل في نصف الكرة الشمالي رابع أصغر غطاء سنوي في الفترة بين 1967 و2020. ويشير السيناريو الأسوأ إلى احتمالية ارتفاع مستوى سطح البحر في المستقبل بمقدار يتراوح بين 1.1 و 0.6 من المتر بحلول 2100. أما إذا خفضت الدول انبعاثاتها الكربونية سيتراوح الارتفاع بين 0.3 إلى 0.6 من المتر. ولأهمية القضايا البيئية قامت الحكومة المصرية بدمج البعد البيئي في قطاعات التنمية، وأصدرت دليل معايير الاستدامة البيئية الإطار الاستراتيجي للتعافي الأخضر لتحديد المعايير لمضاعفة نسبة الاستثمارات العامة الخضراء من 15% في خطة العام المالي 2020-2021 إلى 30% في خطة العام المالي 2021-2022. كما قامت وزارة المالية والتخطيط والتنمية الاقتصادية بإصدار الطرح الأول للسندات الخضراء بقيمة 750 مليون دولار في سابقة هي الأولى من نوعها في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا. كما تستهدف مصر في استراتيجيتها للطاقة
وصول معدلات الطاقة المولدة من مصادر متجددة ونظيفة إلى 42% بحلول 2035، وتدعم مصر جميع الجهود الدولية للحد من الانبعاثات الكربونية. وتدعم الدول الإفريقية دعوة مصر لاستضافة مؤتمر الأمم المتحدة 27 للتغير المناخي في نوفمبر 2022 لتكون أول دولة إفريقية تستضيف هذا المؤتمر. برأيك، هل تساعد الجهود الدولية في الوصول إلى السيناريو الأفضل؟